اليوم راح نتعرف على الياقوت الخام أو ما يسمى عندنا الياقوت السوري. في عندي عينتين من الياقوت الخام، هاي نظيفة وهاي مشوبة. طبعا ممكن نشوفها بالضوء، شفناها على الضوء العادي، شايفين شلون؟ وكمان راح نشوفها على ال UV، لاحظين شلون على ال UV اللون اعطيني هاللون الزهري. هاي العينة الثانية، وفي هاي العينة الصغيرة. طبعا هذا شكل الياقوت، هو بيجي بشكل مسدس، ملاحظين الحبة نفس الشيء كان عبارة عن مسدس. هاي الوجوه سداسية، 6 وجوه، وبالتالي هي من أنواع وهي من الياقوت. السؤال عندنا هل يوجد ياقوت سوري؟ الجواب نعم. طبعا هنا عندي أنواع الياقوت المختلفة، هي التنزاني، الهندي، المدغشقر، الأفريقي، كل أنواع الياقوت. عندنا هالنوع هاي مثل ما حكينا جاية سداسية، مثل ما لو شفنا هون القطعة هاي راح تكون عبارة عن هاي جزء من السداسي. إذا بهالشكل نكون تعرفنا على أنواع الياقوت السوري، وشكرا.